بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. في درسنا النهارده ان شاء الله هنستكمل سلسلة حلقات الرعب او عيد الهالوين. كنا مع بعض عملنا الميدالية الرعب دي زي ما انتم فاكرين، عملنا الجمجمة وعملنا العين وعملنا كمان قرع العسل الخاص بعيد الهالوين. النهارده هنشتغل جمجمة بس هنستكملها بهيكل عظمي كامل، يعني هنشتغل هيكل عظمي بالجمجمة بتاعته. الادوات اللي هنستخدمها النهارده هستخدم شريط اللحام اللي هو الخاص بالكهرباء، وهستخدم السلك النحاس او طبعا اي نوع سلك متوفر عندكم، والفايبر، وهستخدم خيط نول فرنساوي. هستخدم اللون الاسود واللون الابيض، وهنستخدم ابرة رقم 2 ملم. وطبعا ممكن نستخدم الماركرز، بس ده اللي بيحتاج ان هو يحدد المكان اللي هو فيه، لكن لو هنعرف نشتغل من غير ماركرز هنشتغل من غيره. وطبعا المقص بتاعنا. اول حاجة هنبدأ نعملها مع بعض هي الرجلين. طبعا انا هستبعد بس بقية المكونات بتاعتي شوية. هستخدم الرجلين اللون الاسود. هنبدأ نقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة نعملها مع بعض هنعمل دايرة سحرية على صباعي بالشكل دوت، واعمل حرف الاكس والف صباعي الناحية التانية، وهدخل من تحت الحلقة الاولى، اسحب الحلقة التانية واخرج الخيط من صباعي، ويكون طرفين الخيط متصلين او داخل الحلقة السحرية بتاعتي. برفع الخيط المتصل بالبقرة بتاعتي بالشكل دوت، وبشتغل سلسلة. داخل الدايرة السحرية دي هنشتغل 5 غرزة حشو. السلسلة اللي ارتفعناها طبعا هي تعتبر قفلنا بيها الدايرة السحرية بتاعتنا، وفي نفس الوقت هي ارتفاع غرزة الحشو. هنبدأ نشتغل 1 2 3 4 5. هشد السنتر هشد الخيط القصير عشان اقفل سنتر او مركز الدايرة بالشكل ده. في المرحلة دي هقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة انا اشتغلتها في حرف الفي، وهاخد كمان طرف الخيط القصير معايا عشان اخفيه معايا تحت الشغل. في الراوند اللي جاي انا عايزة اكبر الدايرة بتاعتي شوية، هرتفع سلسلة وهشتغل تزايد فوق كل الغرز، يعني هخلي ال5 غرز 10 غرز، يعني هشغل غرزتين حشو فوق كل غرزة. 1 وفي نفس المكان تاني مرة يبقى 2، وفي كل غرزة هنشتغلها مرتين. 3 4 5 6 7 8 ودي اخر غرزة 9 10. وزي ما انتم شايفين الخيط القصير خلاص اختفى معايا، ما بقاش باين. هقفل بمنزلقة في اول غرزة انا اشتغلتها بالشكل دوت. انا كنت عملت واحدة قبل الحلقة بالشكل دوت، دي رجل اللي انا محتاجاها. هرتفع سلسلة وخلاص انا هوقف التزايد بتاعي، مش هعمل تزايد تاني. هشتغل فوق كل غرزة بغرزة زيها لمسافة سطرين. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تاني هكرر، هشتغل الراوند اللي جاي هنقفل بس بمنزلقة في اول غرزة ارتفعناها، وهكرر كمان سطر بدون تزايد. ارتفع سلسلة وهشتغل 10 كمان. 1 2 3
4 5 6 7 8 9 10. هقفل بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها، وخلاص انا هوقف ارتفاع بالنسبة لل10 غرز. في المرحلة اللي جاية خلاص انا وصلت للسمك اللي انا محتاجاه من القدم او الرجل. هرتفع سلسلة وهعمل تناقص في كل الغرز بحيث ان انا تاني اوصل لعدد الغرز يكون معايا 5 غرز حشو. باخد الضلع الامامي من اول غرزة والضلع الامامي من تاني غرزة زي ما احنا شايفين اهو، وبلف الخيط وبخرج من حلقتين والف الخيط واخرج من حلقتين. دول اول 2 معايا، واللي بعديهم اول الضلع الامامي من اول واحدة والضلع الامامي من تاني غرزة، والف الخيط واخرج من حلقتين والف الخيط واخرج من حلقتين الباقيين عندي على الابرة. دلوقتي انا اختصرت دلوقتي 4 غرز في غرزتين، ودي رقم 3 اهي 3، والاتنين اللي بعدها كده رقم 4، واخر 2 موجودين معايا في الراوند دي رقم 5 اهي. وكده احنا اختصرنا ال10 غرز في 5. في المرحلة اللي جاية انا مش هقفل خلاص بغرزة منزلقة في اول غرزة اشتغلتها، لان انا عايزة ابدأ اشتغل بشكل حلزوني بحيث ان انا ما اخليش شكل الشغل بتاعي باين فيه الخط اللي بيكون بنقفل بيه بغرزة المنزلقة. انا عايزاه يكون بشكل مستمر شغلنا بالشكل ده. فبالتالي انا هروح لاول غرزة طبعا اهي، هنبدأ نشتغل بشكل حلزوني او بشكل مستمر. هشتغل على كل الغرز اللي تقابلني بشكل مستمر لمسافة 10 سطور بالشكل دوت، بدون تزايد بدون تناقص. على كل غرزة حشو بتقابلني، كل حرف في بيقابلني بشتغل في غرزة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بفضل ادور الشغل بتاعي كده وبدخل في حرف الفي اللي بيقابلني وبشتغل فوقيه غرزة حشو زي ما احنا شايفين. اتفقنا هنفضل نشتغل بالشكل دوت لغاية ما نوصل للارتفاع اللي احنا حابينه، او نشتغل 10 سطور. لو حابين تحطوا الماركرز اللي هو علامة العلامات حطوها مفيش مشكلة لو مش هتعرفوا تشتغلوا كده، بس انا شايفة ان هي ما فيهاش اي صعوبة ومش محتاجين نحدد بماركر. احنا بالتالي بنشوف اي غرزة حشو، اول غرزة حشو بتقابلنا في الراوند اللي احنا ماشيين فيه بنتننا ماشيين على كل غرز الحشو اللي قصاد لغاية ما بوصل ان انا بحدد ان انا ارتفعت 10 سطور، او طبعا لغاية ما نوصل للارتفاع اللي احنا محتاجينه. انا طبعا هفضل اشتغل بالشكل دوت بشكل مستمر غرزة حشو فوق كل غرزة حشو لغاية ما اوصل لنفس الطول اللي انا عملته لرجلي دي، وهو كان مسافة ارتفاع 10 سطور. هكمل وهرجع لكم. بالشكل ده خلاص انا وصلت للارتفاع اللي انا محتاجاه زي ما اتفقنا 10 سطور. من نفس المكان اللي انا واقفة فيه هجيب الرجل التانية وهبدأ اشتغل على غرز الحشو الموجودة عندي بالشكل ده، وهروح كمان للرجل اللي قصادها وهشتغل كده. ادي 1 2 3 4 5. اشتغلت كده 5 في الرجل دي، وهروح للطرف التاني وهشتغل 5 الباقيين. 1 2 3 4 5 زي ما احنا شايفين بالشكل ده.
في نفس المكان اللي انا واقفة عنده هبدأ اضيف اللون الابيض. والغرزة اللي فاتت طبعا المفروض ان انا اضيف الابيض فيها، فانا مش هكملها للاخر. احنا كده دخلنا الغرزة وفاضل معانا الحلقتين الخاصين بالغرزة. بدل ما الف الخيط واخرج منهم، لا، انا هجيب الخيط الابيض طالما هضيف خلاص الخيط اللون الابيض. هلف حلقة على ايدي بالشكل ده على الهواء، وهاخدها واخرج بيها من الحلقتين، وهيفضل الخيط الاسود بردك معايا لاني انا عاوزة اشتغل بالاتنين بالشكل دوت. اشد بس الفتلة السوداء عشان اضيق الشغل بتاعي، وهجيب طبعا الخيط الاسود وطرف الخيط الابيض المتبقي معايا هجيبهم في ظهر الشغل اللي وانا بشتغل، وهبدأ اشتغل باللون الابيض. ادي واحد، اتنين، تلاتة، وفي الغرزة اللي جاية كده 4 اهي. هنزل الخيط الابيض وهرفع الخيط الاسود هشتغل بيه، هخرج بيه من الحلقتين الموجودين عندي، وهكمل الشغل بالخيط الاسود بالشكل ده كده. 5، 6، 7، 8، وزي ما انتم شايفين الخيط الابيض معايا تحت حرف الفي او ورا حرف الفي. 9، 10. الشكل ده اهو. هنزل الخيط الاسود وهرفع الخيط الابيض وهبدأ اشتغل. شد طبعا الخيط الاسود عشان نظبط شغلنا، ونخلي الاسود طبعا موجود معايا في ظهر الشغل زي ما احنا شايفين كده. اشتغلت 1، 2، 3، 4. هنزل الخيط الابيض وهرفع الخيط الاسود وهكمل بنفس الطريقة دي. نظبط الشغل بتاعنا كده ونخرج من الحلقتين بحيث ان يكون شغلنا داخل فيه اللون الابيض واللون الاسود مع بعض زي ما احنا شايفين اهو. وبكمل الراوند بتاعي طبعا باللون الاسود، وبرتفع كمان على كده كمان 3 سطور. ادي 1، 2، 3، 4، 5، بالشكل دوت 6 اهو. بكمل كمان على نفس الطريقة دي، برتفع كمان زي ما احنا شايفين 3 سطور، يبقى الجسم كله بيكون معايا عبارة عن 5 سطور. هكمل بنفس الطريقة ان انا بشغل فوق الابيض باللون الابيض وفوق الاسود باللون الاسود. بكمل طبعا باللون الاسود اللي هو بقية الجسم بتاعي، وبعد كده هرجع لكم. وطبعا احنا ممكن لو حابين تقللوا اللون الابيض شوية فاحنا ممكن طبعا هنقلله ونزوده زي ما احنا حابين. عرفنا ازاي بندخل، يعني مثلا الراوند اللي جاي دوت لو انتوا حابين تكملوا بالاسود وتقللوا الابيض شوية هنعمل زي ما احنا شغالين كده. هنشتغل كمان الغرزة اللي جاي باللون الاسود بالشكل دوت، وهقفلها باللون الابيض وابدأ ادخل الابيض بتاعي واشتغل بقية الغرز بتاعتي بشكل طبيعي. هنشتغل 1،
2 3. طبعا وفي تالت غرزة هننزل الابيض ونرفع الاسود نسحبه من الحلقتين بتوعنا ونكمل شغلنا عادي بشكل طبيعي خالص باللون الاسود. بكمل بنفس الطريقة دي كمان. احنا خلاص قربنا نخلص الراوند ده كمان، بس هشتغل كمان سطرين عليه وهرجع له. رجعت لكم تاني وبكده خلاص نكون خلصنا السطور بتاعة جسم الهيكل بتاعنا. في المرحلة دي طبعا احنا هنبدأ نستخدم السلك. هنجيب طبعا السلك بتاعنا بالشكل دوت. انا هقيس طبعا حجم الرجلين. لو حابين تستخدموا شريط اللحام، شريط اللحام عشان بس يسهل علينا ان احنا نقدر ندخل السلك بتاعنا داخل الدمية بتاعتنا او المجسم اللي احنا بنعمله. لكن طبعا هو لو دخل معانا بسهولة بدون ما نستخدم اللحام، فاحنا ممكن ما نستخدمش شريط اللحام بالشكل دوت. اهي دخلت معايا، وتقدري تتحكمي بالشكل دوت في الميدالية او اللعبة بتاعتك. بعد كده بسيب مسافة طبعا تكفي الجسم بتاعي. وبسيب المسافة اللي هدخلها في الرجل التانية. وفي المرحلة دي خلاص انا هقطع السلك بتاعي اهو. وبدخله في الرجل التانية بتاعتي. احنا عامة بس محتاجناش كمان نستخدم سلك الكهرباء. وطبعا بظبط رجلين بتوعي وبظبط السلك بتاعي على قد طول الرجلين اهو. زي ما احنا شايفين بالشكل ده. احنا كده بالشكل ده بنقدر نتحكم في الرجل بتاعتنا بالطريقة اللي احنا حابينها. وطبعا بقية الجسم طبعا هياخد معايا فايبر. الرجلين انا ما حشيتهاش فايبر زي ما انتوا شايفين، هي ما تاخدش فايبر اساسا مننا، هي حجمها صغير جدا ومش هتحتاج معايا اي فايبر. بجيب طبعا اي حاجة خل الاكل ممكن ينفع معايا بصراحة علشان احشي، او بإبرة التنظيف، ظهر إبرة التنظيف انا بحشي. زي ما احنا شايفين خلاص انا استكفيت بالشكل دوت. في المرحلة دي خلاص انا هبدأ بقى ايه. انا طبعا ما بشتغلش بالابيض، هقصه حاليا
ولو اني المفروض ان انا هسحبه فوق، بس انا حابة ان انا اسحبه معاكم فوق لوحده بالشكل دوت. انا هبدأ اعمل تناقص في كل الغرز الموجودة عندي. هبدأ من نفس المكان اللي انا واقفة فيه، هشتغل اول غرزتين، ادي واحد، اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة. وبالشكل ده بقى معايا 5 غرز تاني زي ما احنا شايفين. هشتغل كمان راوند بنفس ال5 غرز بتوعي دول هما. انا اخر واحدة اهي، بس عشان اللون الاسود صعب شوية في الشغل. اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة. دلوقتي هبدأ أضيف اللون الأبيض. طبعا أنا مش هشيل اللون الأبيض، مش هشيل اللون الأسود دلوقتي. هدخل باللون الأبيض بتاعي أهو. هنلف حلقة، وكان ممكن طبعا نسيبه متصل، طبعا يرجع لكم زي ما انتوا تحبوا. خلاص أنا مش محتاجة اللون الأسود تاني، هقصه وهربط طرفين الخيط في بعض كويس جدا، طالما ان انا خلاص استغنيت عن واحد منهم وضفت لون جديد بالشكل ده. وهبدأ اكمل باللون الابيض بتاعي. هشتغل فوق كل غرزة غرزتين. انا ما برتفعش السلسلة لان انا ماشية بشكل حلزوني، يعني انا في نفس السطر اللي انا فيه. برتفع سلسلة لو انا بدخل اللون في بداية السطر. الشغل لما بيكون ضيق طبعا بيكون صعب معانا، بس واحدة واحدة نصبر عليه. هشتغل في كل غرزة مرتين، ادي واحد، وجود النحاس طبعا بيضايقنا، اتنين، والغرزة اللي بعدها كمان، واحد، اتنين. كده فاضل لنا 3 غرز. ومعايا كمان الخيط القصير اللي هو طرفين الخيط بجيبهم معايا في ظهر حرف الفي اللي بشتغل بيه. الغرزة رقم 3، واحد، اتنين، واللي جاي رقم 4. اشتغل فيها واحد، اتنين، ودي اخر غرزة موجودة معايا.
رقم 5 نشتغل فيها 1 2. بالشكل دوت احنا خلاص بدأنا نعمل الراس بتاعتنا او الجمجمة بتاعتنا. انا عايزة لسه تاني ازود، بس في المرحلة دي انا هبدأ اقفل بغرزة منزلقة لان انا عايزاها تاخد شكل دائري معايا. فبعد كده هبدأ ارتفع سلسلة، قفلت بمنزلقة طبعا في اول غرزة قدامي، وهرتفع سلسلة وهبدأ اشتغل. احنا تزايد في السطر اللي فات كان في كل الغرز، في السطر ده هكون في الغرزة رقم 2، يعني هشتغل 1 بدون تزايد، وفي رقم 2 هنعمل فيها تزايد، يعني هشغل فوق كل غرزة مرتين كده 2، ودي غرزة بدون تزايد ادي 3، واللي بعدها مرتين ادي 1 2، واللي بعدها غرزة واحدة، واللي بعدها هنشتغل فيها مرتين ادي 1 2، وهكذا غرزة، واللي بعدها غرزتين، وهكذا ادي غرزة، واللي جاية اخر غرزة عندي هشتغل فيها غرزتين ادي 1 2. وبعد كده بقفل بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها. لو حابين نكبر جمجمة عن كده نكبرها، مش حابين فهنبدأ نشتغل بشكل بدون تزايد، بس انا حابة نكبر كمان راوند. هنشغل التزايد في السطر ده في الغرزة رقم 3 ادي 1 بدون تزايد 2 بدون تزايد، وطبعا قفلنا بمنزلقة في الاول. رقم 3 هنعمل فيها تزايد، يعني هشتغل دايما في الغرزة رقم 3 مرتين 1 2. رقم 3 هنعمل فيها تزايد ونشتغل فيها مرتين 1 2 3، نشتغل فيها مرتين، وبكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة، غرزة بدون تزايد والتانية بدون تزايد، وفي رقم 3 اشتغل فيها مرتين ادي 1 2 ادي 1 بدون تزايد 2 بدون تزايد 3 هنشتغل فيها مرتين، ودي اخر غرزة عندي في الراوند دوت، وهقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة اشتغلتها في الراوند ده. وبعد كده هبدأ ارتفع كام غرزة بدون اي تزايد، سوري كام سطر بدون اي تزايد، هنرتفع 3 سطور بدون تزايد، يعني بشغل فوق كل غرزة غرزة واحدة، ارتفعت سلسلة وهشغل فوق كل غرزة بغرزة واحدة خلاص بدون اي تزايد معايا بالشكل دوت، فوق كل غرزة بغرزة زيها. هنرتفع لمسافة 3 سطور بنفس الطريقة، هكمل وهرجع له. ده كده هكون خلاص خلصت ال3 سطور بدون تزايد، ومعايا كده 20 غرزة حشو. هقفل بمنزلقة في اول غرزة ارتفعتها وهبدأ اعمل تناقص. التزايد بتاعي الاخير كان في الغرزة رقم 3، يعني التناقص بردك هيبدأ معايا في الغرزة رقم 3، هناخد 3 و4 مع بعض، يعني هشغل اول غرزة بدون تناقص ادي 1، وتاني غرزة بدون تناقص 2، ورقم 3 ورقم 4 هشغلهم مع بعض، باخد الضلع الامامي من اول واحدة والضلع الامامي من تاني واحدة، واخدهم مع بعض كده بشكل ان احنا بنختصر في الغرزة. تاني نكرر، واحدة بدون تناقص واتنين بدون تناقص، 3 و4 بعمل فيهم تناقص وبختصرهم في غرزة واحدة. تاني 1 2 بدون تناقص، و3 و4 باخد الضلع الامامي من اول غرزة والضلع الامامي من تاني غرزة، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، بلف الخيط وبخرج من حلقتين. بنكمل السطر بتاعنا بنفس الطريقة 2 3 و4 مع بعض 1 2
و3 و4 مع بعض، ودول اخر غرزتين موجودين عندي في السطر دوت. وبقفل بمنزلقة في اول غرزة بتقابلني، والسطر اللي جاي هعمل تناقص تاني، بس قبل ما اعمل تناقص هحشي عشان خاطر الفتحة ما تضيقش واحنا ما نعرفش نحشي بعد كده. التناقص في السطر اللي جاي هيكون في الغرزة رقم 2. هرتفع سلسلة وهشغل اول واحدة بدون تناقص، و2 و3 هيكون فيهم التناقص بتاعي بالشكل ده. تاني غرزة بدون تناقص، والغرزتين اللي بعدها هنعمل فيهم التناقص بتاعنا، كمان غرزة بدون تناقص، والاتنين اللي بعدها بدون تناقص سوري بنعمل فيهم التناقص، يعني واحدة من غير تناقص، والغرزة التانية الاتنين اللي بعدها بنشغل فيهم التناقص بتاعنا. واكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة كده. الغرزة اللي جاية بدون تناقص، والاتنين اللي جايين اخر اتنين معايا هنعمل فيهم تناقص، وهقفل بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها. والراوند اللي جاي هعمل تناقص في كل الغرز الموجودين معايا، وزي ما انتم شايفين بدأ شكل الهيكل بتاعي يبان. هرتفع سلسلة، وطبعا بعمل تناقص في كل الغرز. ادي 1 2 بحيث ان يرجع تاني معايا 5 غرز حشو زي ما بدأنا في البداية خالص. 3 4 5 ونقفل بمنزلقة في اول غرزة احنا ارتفعناها. وهقص الخيط بتاعي خلاص، وبخرج بالشكل ده من الحلقة اللي على الإبرة. ومن ظهر الشغل بدخل وبسحب طبعا الخيط الزيادة بالشكل ده. كده احنا خلصنا الجسم بتاع الهيكل العظمي بتاعنا. هي مش جمجمة، انا عايزه اقول جمجمة بس هي الهيكل العظمي. انا كنت عملت الايد بالظبط بنفس الطريقه بتاعه الرجلين، بس بشتغلها من البدايه للنهايه بشكل حلزوني هنشوفها دلوقتي. بقى بشتغل دايره سحريه على صباعي بنفس الطريقه اللي بدأنا فيها بالشكل ده، وبرتفع سلسله بقفل على الدايره السحريه بتاعتي، وبشتغل 5 غرزة حشو. ادي 1 2 3 4 5 وبنشد سنتر الدايرة بتاعتنا نقفله بالشكل ده بطرف الخيط القصير. وبعد كده ببدأ اعمل تزايد، بس خلاص انا مش هعمل غرزة منزلقة. المفروض ان انا كنت بقفل بغرزة منزلقة، لا انا مش هشتغل غرزة منزلقة، انا هبدأ اشتغل على طول بشكل حلزوني. هنعمل تزايد فوق كل غرز. دي اول غرزة اشتغلت فيها مرة واشتغل فيها كمان مرة، واللي بعدها مرتين كده 2. ادي 1 2 ودي التالتة 1
2. ودي غرزة رقم 4. 1 2. والغرزة رقم 5 هشتغل فوقيها 1 2. وبعد كده هنروح للغرزة اللي جاية على طول اهي، اول واحدة، وبشتغل فوقيها مرة واحدة خلاص. بشتغل مسافة سطرين بنفس العدد دوت كده، 1 2 3 4. طبعا المفروض ان احنا معانا 10 غرز، بكملهم وبعد كده بعمل تناقص لغاية ما اوصل ل5 غرز حشو، وبفضل طبعا استمر واتواصل لغاية ما اوصل للارتفاع بتاع الايد اللي انا محتاجاه. انا عملت هنا دول 8 سطور، طبعا هكمل بنفس الطريقة وهرجع لكم. احنا زي ما اتفقنا خلاص احنا بنكمل كده سطرين ب10 غرزة حشو، وبعد كده بعمل تناقص في كل الغرز لغاية ما اوصل تاني ل5 غرزة حشو، وبعد كده بكمل اليد بتاعتي بتواصل فيها لغاية ما اوصل للطول اللي انا محتاجاه. هكملها وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده زي ما انتم شايفين. خلاص انا وصلت لطول الايد اللي انا محتاجاه. هجيب السلك بتاعي ونستخدم بقى المرة دي شريط اللحام، وزي ما قلت لكم لو حابين تستغنوا عنه مفيش مشكلة استغنوا عنه، بس حبيت برضك ان احنا نستخدم مع بعض كل البدائل اللي ممكن نحتاجها في الشغل بتاعنا. بالشكل دوت انا بس عايزة الجزئية الاولانية، وطبعا لو حابين تغطوا السلك كله مفيش مشكلة. هجيب الايد بتاعتي، انا هدخل طبعا الخيط الزيادة ده جوه، وهبدأ ادخل السلك بتاعي داخل الايد بالشكل ده. وبعد كده باجي من الاتجاه التاني من السلك، باجي في المكان طبعا اللي هركب فيه الايد بتاعتي، وبدخل اليد بتاعتي بالشكل ده. وطبعا انا عايزة اشوف نفس المقاس الخاص بالايد التانية وبقصه هو وبس طرف السلك بتنيه كده شوية، وبعمله بشريط اللحام. وبدخل فيه اليد بتاعتي زي ما عملنا في الايد التانية. هكمل وبعد كده كمان هثبت الايدين بتوعي في الجسم او الهيكل بتاعي بالخيط والابرة. هكمل وهرجع لكم. وبالشكل ده زي ما انتم شايفين انا خلاص بالخيط وبالابرة ثبت الايدين بتاعتي في الجسم. وقبل ما طبعا اتخلص من الابرة انا لسه محتاجة ان انا اطلع للراس بتاعتي وابدأ اشكل البق. دي المنطقة طبعا اللي فيها البق بتاعنا اهي زي ما احنا شايفين اهو. انا طبعا دخلت من هنا وجبت الخيط بتاعي بالشكل دوت لهنا، هدخل وهنزل لتحت بالشكل دوت علشان اعمل السنان. هطلع لفوق وانزل لتحت في المكان التاني اللي هشكل فيه بالشكل ده، وهكذا بنفس الطريقة.
وبفضل طبعا اشكل بالطريقة دي الاسنان بتاعتي. وبعد كده بطلع عند الانف او المناخير او النوز، بعملها بالشكل ده. والعينين بتاعتي بتكون دايرة سحرية مكونة من 5 غرزة حشو. انا عملت واحدة وهعمل واحدة قدامكم دلوقتي، بس خلاص الخيط ده انا هتخلص منه. بنعمل دايرة سحرية ونعمل داخلها 5 غرزة حشو. ولو حابين تعملوا العين طبعا بالخيط والابرة مفيش مشكلة. ادي 1 2 3 4 5، ونشد ده سنتر الدايرة بتاعتي ونقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة ارتفعناها، وبقص الخيط بتاعي خلاص بخرج منه بالشكل ده. بالولاعة طبعا بنظبط اطراف الخيوط زي ما اتعودنا. ولو حابين تخيطوه كمان في الهيكل بتاعنا بالخيط والابرة خيطوه، مش حابين زي ما انتم شايفين انا بلزقه بالشكل دوت اهو. دي اول عين، ودي تاني عين اهي معانا. بالشكل دوت. والمرحلة اللي جاية واخر حاجة معانا هنعملها في الهيكل العظمي هي الاصابع بتاعت كف الايد. هدخل من تحت الغرز بالشكل دوت، وهقفل الخيط بتاعي بعقدة وهسحبه من تحت الشغل بالشكل دوت، وهرتفع 4 سلسلة. هنفوت اول سلسلة وهنشتغل في اللي بعدها بغرزة منزلقة. ادي 1 2 3، ونروح ناخد غرزة تانية، ننزل بمنزلقة كده الاول، تاني هرتفع 1 2 3 4، ونزود غرزة المرة دي 5 سلسلة قصدي، وبعد كده نفوت واحدة ونشتغل في الباقي بغرز منزلقة لغاية ما بوصل لأول غرزة سلسلة أنا عملتها. بالشكل ده. وبعد كده بروح للكف بشبك بغرزة منزلقة وبعمل صباع تاني، بنزل من تحت الغرز وبمشي بمنزلقة، هرتفع 1 2 3 4،
هنفوت واحدة ونشتغل في اللي بعدها بغرز المنزلقة لغاية طبعا ما بوصل لبداية الشغل اللي انا عملته بالشكل دوت. وبكمل طبعا كف الايد بتاعي بقفل بغرزة منزلقة، وبكمل الخمس اصابع بالطريقة دي. هكمل وهعمل الايد التانية كمان وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص انا كملت الكف بتاعي وكملت كمان الكف التاني الصوابع التانية، ودي بالشكل دوت وصلنا لنهاية الهيكل العظمي بتاعنا او الشكل الرعب بتاعنا، وكملنا سلسلة اشكال الرعب اللي احنا عملناها الخاصة بعيد الهالوين. كل سنة وكل طبعا عيد هالوين وانتوا طيبين. ودي طبعا ايه الميدالية، ممكن نقول انها ميدالية وممكن نقول ان هي لعبة نلعب بيها بالشكل دوت. استكملنا كده الشكل الرابع من اشكال عيد الرعب. احنا عملنا مع بعض شكل الجمجمة زي ما احنا شايفين، عملنا مع بعض العين، عملنا مع بعض قرع العسل الخاص بعيد الهالوين، وعملنا مع بعض الهيكل العظمي. اتمنى النهارده الحلقه بتاعتي تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.